مرحبا بكم في هذا العدد الجديد تاع عرضة وعليها الكلام. أسبوع جديد، متنافسين جدد، من الجزائر العاصمة للغرب الجزائري، وهران الباهية اللي معروفة بتاريخها وطبيعتها وثقافتها وأطباقها اللذيذة، ناسها الطيبين والكرماء والقلب المليح. مرحبا بكم في ولاية وهران. شكون من محمد، فاطمة، اسمهان، ليندا، واحد فيهم راح يكون الفائز تاع هذا الاسبوع، وعند من راح تكون عارضه وعليها الكلام. واليوم اخيرا راح نعرفوا شكون هو الفائز تاع هذا الاسبوع. اليوم la finale. العرضة الأولى تاع هذا الأسبوع كانت عند محمد، والله غير fort وكما يحب الخاطر. أو حس سيمانة جديدة وراكم معانا إن شاء الله بربي. راني داير عرضة في داري. بصل. الحريرة دجاج ولا اللحم؟ تجي فيها. أنا نستعمل ال poulet، نستعمل ال poulet بزاف خاطر ال poulet هو الحاجة الأساسية في الحريرة، même يعطي goût شباب تاع الحريرة. ال viande hachée راهي طيب وبنة كبيرة هي مخبية في هاد ال viande hachée. وهاوليك محمد مع ال dressage تاع notre plat principal اللي هو المحمر. هذا وين فهمت؟ والله غير متوب. تلفتها لنا محمد، قلنا متوب. Voilà نروحو نجوزو لل pommes de terre. Pommes de terre voilà voilà. Voilà les amandes effilées. محمد كل حاجة في بلاصتها، même la couleur تاع الزيتون تلعب دور. وانا نزيد toujours ندير له زيتون violet، انا كيما هكا ندير له زيتون violet باش غير للتزيين نزوقو به. Voilà كيما هاك. Voilà شوية persil من الفوق. Voilà voilà جبت لكم طاجين محمر. شوفوا محمد شراه داير لنا. حلو بسم الله ما شاء الله ما شاء الله الله يبارك. Voilà بسم الله. Nos invités راهم مع المتوم ولا المحمر، وكي يكون سكات الحالة ما تعجبش. راك داير اللحم en même temps les boulettes de viande hachée. اسمهان واش رايك في le plat principal؟ محمر ثاني كان بنين، le goût تاعه كان مليح. Même اللحم c'est ماذا بينا نديرو ال gigot، خاطر normal كي تعمل واحد يدير carré في الكتف les épaules. لا ما يجيش محمر. C'est محمر gigot هو Gigot d'agneau. الاخت فاطمة منورة كي عوايدها، عجبها بزاف المحمر. الطاجين تاع خونا محمد كان طاجين تاع عراس 100% fort بالبزاف، الله يبارك عليك. محمر بصح لو كانت تنحي الصوت تبان شغل ما عجبهاش. الطاجين المحمر تاعو كان زعما اللحم كان طايب مليح، المحمر كان بنين عجبني. واش رايكم في المحمر؟ ما شاء الله غاية اللحم يعطيك الصحة. زعما la viande طيابها راه عطيت لها حقها. Même اللحم راه طايب bien. طايب bien. Même البنه تاعه راها قاعدة هي هي. البنه هي هي. ما شاء الله. وزدت ديكوريتها غير بالزيتون violet. هذا زيتون violet، les amandes effilées، pommes de terre pomme château. معروفين. روح محمد خويا تجيب لنا ال dessert. نجيب لكم dessert ما كاش مشكل. كلش واجد وما بقى غير ال dessert. Voilà وهاوليك notre dessert اللي قال لنا تيراميسو R+4. شكرا. نعطيها تما. اليوم خيرتكم تيراميسو. La crème هي خفيفة بزاف. نبداو بفاطمة، واش رايك في التيراميسو؟ التيراميسو خلى les boudoirs شوية قاصحين، ما شربهمش مليح، بصح بالنسبة لي انا نبغيهم ماشي مشربين، كانوا الله يبارك، و la crème كانت خفيفة بزاف. La première note اسمهان. العرضة بصفة عامة كانت مليحة، نقول له يعطيك الصحة، وعلى هذه نعطيه العلامة 7.5. 7.5 من عند اسمهان. Deuxième note فاطمة. عرضه الله يبارك ما شاء الله، على هذا نعطيه 9/10 ان شاء الله. 9 نقاط والله غير يستاهل. Et enfin ليندا. العرضة مليحة، جازت مليح، رحب بينا bien، على هذا الشيء نعطيلو 6/10. 6 نقاط. الشرير تاع هذا الاسبوع بان على البكري. العرضة الثانية تاع هذا الأسبوع كانت عند فاطمة، منيو بزاف شباب، كانت عرضة fort بالبزاف. الحريرة كيما البارح l'entrée راح تكون حريرة، ما كاش كيفاش تجي لوهران وما تاكلش حريرة. تاع الغنمي عندنا عود تاع القرفة، الحريرة تاعنا هكا كاش بصلة تقعد لنا ولا باش ما ديرونجيش اللي ياكلها. اقسم بالله غير رحت بعيد انا مع هاد الحريره، منا راهي تشهي. ما تنسايش روحك فاطمة، ما بقاش بزاف الوقت، والله ما يسمعها. دروك غادي نفوتو في الطبق الرئيسي تاعنا اللي هو calamar farci. نفارسي الكالامار تاعنا عندي هنايا la viande hachée، درت لها المعدنوس ودرت لها القزبر ودرت لها سكنجبير والحرور وشوية تاع كبابه والزعفران، ودرت لها مغرف ماشي معمره تاع روز. déjà غير تسمع واش كاين داخل la farce تفهم باللي راح تكون بنه. اسمح لي هذا صح طبقه، وانا من دوك شيف فاطمة ومازال ما فريناها مع الحريره. ايه هذا هو الطبق تاعنا بعد ما كملناه. انا نروح نكمل الطباسه تاعي الاخرين ونرمي الحريره تاعنا، نزيدو لها الفرينة. Alors le plat principal راني نشوف كيما توقعنا. Calamar farci هو le plat principal، calamar farci ولا في الاحلام، واش من روز واش من garniture ب les légumes sautés. بصحتكم. Accompagnement بانوا لي بلي les couleurs مع les composants راهم ما شاء الله. الحمد لله. ندوقوا. نبداو بمحمد، واش رايك في le plat principal؟ شباب عجبني، même في ال garniture، في ال plat في ال garniture شباب، في دوقت la sauce تاعه تاني sauce tomate تاع الكالامار شابه، elle est bonne. Légumes جايين juste croquants شابين تاني، plat عجبني ما شاء الله. الروز كيفاش طيبتيه فاطمة؟ هذا روز بالشعيريه يديروه السوريين والمشارقه. حمصت الشوربة vermicelle تاعنا بالدهان. Oui. كي تولي لك la couleur تاعها marron تزيدي الروز تاعك تكوني بيتية déjà ولا درتيه على الاقل زوج سوايع في الماء باش ما يشدلكش الطياب وشغل قلعي له l'amidon ثاني. ومن بعد تمرقي كيله تاع اسمهان حطت السلاح، calamar farci فرق السوق. هاي الهضرة. انا je vois بلي le plat principal هو اللي سلكها في هذه العرضة وكان شباب وما عندي عليه حتى commentaire. مع شوية تاع وهذه la farce هذه اللي فارسيتي به الكالامار واش درتي فيها؟ La viande hachée مع شوية تاع روز قد مغرف برك باش تحكم لك تغونفلي لك la pâte تاعك la farce تاعك شوية، وديري فيها الحرور و les épices تاعك مع الثوم. ال calamar farci جا بنين بالبزاف. اسمع ليندا واش تقول لنا. هذاك الكالامار فرساتو كثرت شوية la farce تاعو، كثرت الروز و même les légumes حسيتهم ماشي طايبين بزاف، شوية قاصحين. Le dressage تاع le plat مليح normal عادي زعما. Le plat كان شباب ما شاء الله، كالامار طايب شباب. C'est un mélange entre des légumes, des protéines, un plat complet. Voilà. يعطيك الصحة على هذا. يعطيك الصحة، جيبي لنا ال dessert فاطمة. هي ليندا خليها تشرب بعقلها. فكرت البريفو mauvais souvenir. La première note اسمهان. العرضة بصفة عامة كانت مليحة وحسينا بلي رانا في دارنا والاستقبال كان رائع. أنا حسيت روحي bien عندهم، وعلى هذا أنا نعطيها 8 على 10. 8 نقاط من عند اسمهان. La deuxième note ليندا. ربي يجيب ساعة الخير. العرضة مليحة و l'essentiel كيما قال لك المشاركة. ان شاء الله خطره جاية تكون مع خير. على العرضة تاع اليوم نعطي لها 5 على 10. الله اكبر كبيرة. واخيرا نسيبه تسقط من المرتبة الاولى تاع الاشرار. Et enfin محمد. العرضة بصفة عامة ما شاء الله، العرضة هذه نعطيها 8. 8 نقاط من عند محمد. العرضة الثالثة تاع هذا الأسبوع كانت عند ليندا، وعندنا بزاف ما تلاقيناش بمنيو كيما اللي خدمته لنا، والله ما كنت نستنى في هذاك المنيو. عندي في le dessert عندي la crème diplomate لازمني نبدا بها. Notre troisième candidate تاع هذا الأسبوع راح تبدا بال dessert. بصح واش من ال dessert؟ وراكم عارفين la crème pâtissière لازم تشد روحها بال fromage. Les boudins est-ce que يروحوا في ال four ولا يتقلاو؟ نسقسوا ليندا. طيبتو à la vapeur. دوكا واش رايحة ندير له؟ رايحة نقليه بالدهان. راني شوية stressée parce que les invités تاعي راهم في الطريق، راهم presque قريب يلحقوا، donc راكم تعرفوا شوية quand on reçoit surtout des invités هكذا. هادي راح نطفي عليها. C'est bon. شتو ضيافي راني نحركت على جال. هادو دعاوي فاطمة اللي عطيتي لها 5. بصح معليش تستاهلوا كل خير. Bon نبدو في ال dressage تاع le plat تاعنا. لازم les ingrédients تاعنا كاع يكونوا حدانا باش هكذا ما نغلطوش. Première des choses نمسحو l'assiette، هي راهي نقية زعما بصح معليش نزيدوها غير pour dans on sait jamais حاجة طاحت ولا. Bon نبدا بال poulet تاعي. لحد الآن ليندا علامة كاملة، المنيو النقاء وكل حاجة في بلاصتها، وقبل ما تبدا ال dressage باين راح يكون منيو شباب بزاف. Mais كاين مشكل اللي هو وشنو؟ كاع راهم حالفين فيها، مدت لهم كاع 5 5.5. تفضلوا ذوقوا. Le plat principal كيما يقولوا ناس وهران علامة، واش من poulet واش من légumes sautés، من البعيد تبان البنة. Donc هادو c'est des légumes sautés كيما ندوق légumes الاولى. واش رايك محمد؟ كان شباب، كان مليح. Légumes normalement يطيب croquant، légumes normalement يطيب croquant. شوالا طيبة اللوبيا كان طايبه بزاف. وهذا c'est blanc de poulet farci بال fromage مع la sauce champignon تاعو la crème fraîche. وهذو في les côtés c'est des croquettes de pommes de terre farcies au fromage وبانيتهم في la farine مع la chapelure. هذا ال farci poulet. واه Poulet. شو درتي في ال pommes de terre؟ Pommes de terre شوفي خليتها غير طابت في الملح تاعها، درت لها غير شوية فلفل الكحل ومعدنوس مع ال fromage râpé وثاني وال fondu fromage blanc. Le plat تاعها كان بنين، ال dressage تاعها كان شباب، personnellement عجبني. واش رايك محمد؟ كروكيت خاصها شوية بنه، خاصها لمسه. انا غادي ندوق poulet نشوف لا على صوص تاعها. واش رايك اسماء؟ Elle est bien، ماشي ناشف. انا الحاجة اللي نخافها في ال poulet انا ندير لها عفسه باش ما ينشف. فاطمة واش رايك في le plat principal؟ كان كلشي طايب bien، ال poulet haché تاعها كان زعما ماشي ناشف، كانت في القمه. Dressage ما شاء الله هايل، العين تاكل قبل الفم. نجمو تجيب لنا ال dessert ندوقوه. D'accord ما كاش مشكل، غير تصبروا عليا دقيقة انا راح نجيب لكم كلشي. La première note اسمها. العرضة en général elle était très bien، c'était bien passé، و même هي حسيتها à l'aise معانا، على هذا نعطيها 8 sur 10. 8 نقاط، والله تستاهل هما. فاطمة بانت لي خايفة شوية، كانت حمرا حمرا ومقلقة، والعرضة كانت ما شاء الله فوتتها bien. راني في داري ولا عند اختي ولا الله يبارك عليها، ما عندي ما نقول فيها، وعلى هذا نعطيها 8. 8 نقاط، والله ما كاش انتقام، قلبها مليح فاطمة. Et enfin محمد. في العرضة شو كانت complexée شوية، كانت خايفة هايبه est-ce que الماكلة تاعها est-ce que بنينه، est-ce que غادي نكومونتو لها شوالا. فاتت normal، فاتت غاية الحمد لله، نعطيها 8. 8 نقاط من عند محمد. Nos candidats ما يشدوش الحق. Et enfin كيما شفتوا البارح العرضة كانت عند اسمهان. Alors là اسمهان والله غير العالمية. النوبة نتاعي وراكم عندي في la cuisine نتاعي، ورانا toujours في la wilaya d'Oran. غادي نعطيكم ان شاء الله فكرة على المنيو نتاعي، غادي يكون ان شاء الله un peu spécial من الرقاق. اوه هنا ساسكت قليلا. الرقاق نديروه دائما في الاعياد. كيفاش حكاية هذا الرقاق اسمهان؟ الرقاق ما نحطوهش وحده، عندنا toujours نديرو معاه المرقه نتاعه اللي كنت déjà انايا وجدتها، درت فيها قليت فيها البصل، درت فيها اللحم، درت فيها الحمص و les épices اللي هما اللحم pardon الملح والكركم والحرور، ومن بعد عاودت رديت اللحم في الكوشة. Bon اللحم هذا وين طاب غادي نجبدوه من الكوشة باش نديرو فيه ال dressage نتاعنا. اللحم هذا نتاع الخروف، انايا toujours نبغي ندير الرقاق باللحم تاع الخروف parce que حنا نديروه بزاف باللحم تاع الخروف، ونديرو معاه la sauce تاعه. D'accord، la sauce تاعه اللي نديروها بالبصل والحمص. كنا déjà حنا صفينا البصل والحمص وحدهم، ما نخلوهاش مع la sauce، وكنت قلعت déjà شوية من هذيك la sauce وطيبت فيها الزبيب، parce que هذا ال plat يجي كيما الطعام، شوية salé شوية sucré. Bon، غادي نبدا ندريسي في le plat نتاعي، ندير les parts نتاع اللحم في الوسط. يعطيك الصحة اسماء. Nos candidats عينيهم تبلقوا كي شافوا l'entrée. الرقاق royal، محمد وجهه طوال، فاطمة فرحت بزاف لاسمهان كي شافت le plat. اما ليندا من دوكا يتوجد روحها. Le plat principal رقاق، بصحتكم. حنا نعرفوا باللي كاع الوهرنا يبغوا الرقاق في المناسبات يديروا الرقاق. شوالا سيت نديرها على الطريقة المغربية، يعيطوا له شرموله، يتقطع بالطول ايا وتديريه genre ب la sauce واللحم تعاود ترده لل four يتحمر. العش ما درتلكش. اسمها الرقاق شريتيه الوراقي ولا خدمتيهم؟ لا خدمتهم في الدار. ايه ليندا طلقت روحها شوية، جاب لي ربي عجبها الرقاق. واش رايك ليندا؟ مليح ça va. اذا ليندا قالت مليح معناتها الرقاق مليح. بصح محمد راهو يخدم على العقوبة، قال لك ناشف. الرقاق كان شوية يابس، الرقاق كان شوية برك خاصته شوية، بصح اللحم كان ما شاء الله طايب هاي اللحم. ال plat شباب الله يبارك، اللحم طايب. تسمى هذا الرقاق مرقه تاع محمر ما هكا. اسمها دارت وصفه تقليدية. فاطمة عجبها بزاف الرقاق. الرقاق هنايا في وهران ولا حاجة تقليدية نبغوا ناكلوها ensemble. الله يبارك الرقاق تاع اختنا اسمها كان شباب، ودارت لنا لمسه عصرية فيه اللي هي المرقه تاعه ما دارتهاش حمراء كيما موالف نديروها، دارتها genre محمر. الله يبارك عليها، خرج لها ما شاء الله اللحم طيب مليح. وعجبوني هذوك العش تاع السمان، قلت لكم يا اختي. La première note محمد. على هذا نعطوها 8. 8 نقاط من عند محمد، la classe. Deuxième note ليندا، ربي يجيب ساعة الخير. زعما مسكينه دارت اللي عليها، واني نتمنى لها التوفيق من القدام هكذا، ان شاء الله تزيد تتطور. وعلى هذا الشيء نعطي لها 6. 6 نقاط. سمحي لنا يا نسيبه، داتها لك ليندا. Et enfin فاطمة. كانت عرضه شابه ما شاء الله، سواء في الاستقبال في حسن الضيافة، يعطيها الصحة. وعلى هذا نعطيها 8 على 10. 8 نقاط من عند فاطمة. كي بانت لكم جماعة l'expérience هذه اللي درناها؟ Ça fait grand plaisir والله العظيم. انا déjà عندي عام ملي هضرت معاهم في ال page هكا، عيطت لهم اكسبتاوني. انا قلت ça y est نساوني، سبحان الله كي عيطوا لي والله لا عام بالك نتايا ثاني نسيتها. والله لا نسيتها قسما بالله. من بعد كي عيطوا لي محمد منا الشروق، ما امنتش والله ما امنت. Ça fait gros plaisir والله العظيم. داري نستغلهم في ندير يوتيوب نبغى نستغل فيهم. نقول وين تجي انا نتبعهم وين تجي الدالة تاعي وين تجي الدالة تاعي. الحمد لله جابها في الصواب مكتوب والله العظيم. وانتيا؟ انا ثاني فيفري قولي عام ملي رسلت لهم انا صامته، كنت نرسل ونعاود زعما بصح ونسيت وما عندهاش بزاف. جبت مع صاحبتي قلت لها ارسلت لهم بصح ما ريبونداوليش، عيطوا لي والحمد لله فت وتحقق الحلم تاعي. وعجباتك l'expérience؟ ما شاء الله، الله يبارك عليهم. حتى شوفي كلش بالعرضات اللي فوتناهم مع بعض، ça fait plaisir تعرفت على الناس فيها ثاني زعما les coulisses وفي la préparation فيها stress، فيها stress. انا وحده من الناس ما كنتش حاسبتها هكذايا، كنت حاسبتها ساهله parce que كي تشوفيها في la télé تبان لك زعما بوخفيف rapide وكاع، بصح هي في la réalité sur le terrain شوية صعيبة. هي صعيبة بصح الوقت ثاني، الوقت ما كانش تما عندك وقت لما لازمش تفوتيه. وفي نفس الوقت ثاني l'équipe اللي كنا معاهم زعما ما شاء الله، لا l'équipe زعما ما شاء الله يعطوك زعما طاقة ايجابية، الله يبارك عليهم، يشجعوك. انا le grand plaisir. تاعي، c'est votre connaissance bien sûr. انا ثاني والله. كي دخلتوا عندي فرحت بيكم والله بزاف. لا باينة شتك انا ولا شتك. واه هي كبرت بينا زعما. والله الحمد لله. sérieux زعما من قلبك تحسي كما قال لك الاحساس. انا عندي الاحساس، انا عندي الاحساس اللي يدخل عندها يفرح وما يفرحش، انا عندي الصوالح. اي من عندك الاحساس شنو غادي يديها اليوم؟ ما على باليش. انا نقول لك حاجة، انا اللي حاسه بك. مشاركة هكا حصة وان شاء الله يكون حاجة خير من القدام. هي الربح الحقيقي، الربح نتاع الناس. انا عارفكم عندي الدار بلا عرضه نعرضوا. دروك تعرفنا ما غاديش نعاودو نتسيباراو. الحمد لله. شروق تي في وحصه عرض عليها الكلام ما راهيش عندها برك تنمية للمواهب تاع الطبخ، وانما عطتنا une bonne expérience côté communication، côté organisation، côté gérer stress. انا pour moi زعما ديت une expérience. شفت هاد الحصة باللي vraiment فيها des efforts باش الواحد يقدر يدير حاجة. l'équipe تاعها ما شاء الله، on dirait رانا entre notre famille، mes frères، ما حسيتش باللي ناس ما نعرفهمش. même l'équipe ما شاء الله، و l'équipe ما شاء الله عندهم حلاوة اللسان الله يبارك. وحاجه واحدة اخرى بين قوسين، انا الاستاذ علي فضيل الله يرحمه، انا حقا من ولاية وهران، عايشه في ولاية وهران، ولكن اصلي من ولاية البويره، بلديه بيرغبالو. والناس كاع تعرف باللي الاستاذ علي فضيل الله يرحمه هو من ولاية بيرغبالو، هو كان الاستاذ نتاع الام نتاعي. لحد الان هي تقدره بزاف وهو قدوة ليها، اقتديت به parce que راني نشوف باللي مجمع الشروق نهار على نهار راهي ال projet يزيد يكبر، هذا ال projet راه يزيد يكبر، البرامج تاعه في تطور دائم، ما راهمش يولوا للوراء ولا. c'est la raison pour laquelle كان لي الشرف باش نفوت في هذه الحصة، كان لي الشرف باه نفوت في هذه القناة، كان لي الشرف باه نخدم مع هاد l'équipe، والحمد لله. Le plaisir نتاعي في هاد le point اللي ربح فينا انا نفرح له كيما نفرح لروحي، parce que معرفتكم déjà كنز. الله يبارك. تعلمت عليكم في وقت قصير، تعلمت عليكم بزاف صوالح، كل واحد فيكم تعلمت عليه حاجة. الحمد لله هذه الحصة فاتت ما شاء الله. Le monde est petit، le monde est petit، le monde est petit. شوفي لنا البوقاله، البوقاله شنو تقول؟ شكون تقول محمد؟ والله ما على بالي. انا نقول هو اللي يقول لي شكون الفائز هو اللي غادي نديره فائز. ما نقولش انا. امين عليك انت يا دبري راسك. انا شفتها بصح ماشي انا اللي غادي نعطي الشرف لمحمد puisque غير هو اللي يشوف. Voilà غير هو غادي تقول لنا محمد. بسم الله. شكون اللي راه فائز معنا اليوم في الحصة؟ Les candidats راهم مستريسين وراهم مقلقين باش يعرفوا شكون هو الفائز. ما تقلقوش شوية هكذا راح نعرفوا. ليندا الله يبارك بالبركة عليك ليندا، تستاهلي اختي. صحتك ليندا، صحتك تستاهلي، تستاهلي. ما كنتش متوقعتها. الحمد لله راني فرحانة ونتمنى تاني التوفيق les candidats الاخرين، نقول لهم هذه غير مسابقة، ربحنا معرفتكم وهذه غير partage بيناتنا، ان شاء الله يا ربي نبقاو toujours هكذا en contact. لا تاعها parce que حتى درتي عطيناك les points. تلاقيت بكم le premier jour قلت لكم بلي انا طيابي على حسابي، زعما طياب simple وكاع، و même فاطمة كي جات الكوزينة وقالت لي انت اسمها ولا هي ولا ماني عاقلة، شكون فيكم قالت لي قلتي لنا وانتيا قالت لي قلتي لنا البارح ما نعرفش نطيب وكاع، قلت لها parce que انا طيابي زعما حاجة simple. ما شاء الله ما شاء الله عطيناك les points شابين، ما يليق نشجعوك باش تزيدي من عندك. Une fois غوتيت les plats تاعهم كنت نقول زعما peut-être نديها parce que انا les plats تاعي عجبوني و même هما زعما كانوا عجبوهم كاع. Voilà نعطوك ال cadeau تاعك، وقدام ال cadeau راه كاين شهادات هنايا عطهم لنا شروق تي في. ليندا. تفضلي. مبروك عليك. تفضلي. يسلمك. تستاهلي. يسلمك. الصراحة تستاهلوا كاع parce que كاع درتوا مجهودات. الله ولا يبارك. cadeau تاعك. انا تستاهلي. نشكركم نتوما parce que بيكم نتوما باش ربحت هذه المسابقه. فاطمة الزهراء. نتوما اللي نوطيتوني. ça fait grand plaisir هكا عندنا هذه ثاني شهادات. ربحت. الله. ربحت. هذه ثاني ربحناها تما. ربحنا، تقعد لنا الحمد souvenir. لله. وانا نموت على les souvenirs. الحمد لله يا ربي. L'essentiel, c'est l'expérience. هذه C'est هي. d'avoir assisté هاد البرنامج وان شاء الله يكون كل نعاودوا واحد نزيدوا فينا نشاركوا في حصص هذه هي. اخرى ان وانا شاء الله بغيت باذن الله. نشكركم زعما بإذن نتوما، نقول لكم باللي c'est grâce à vous باش ربحت لا، انايا. تستاهلي. نتوما اللي نوطوتوني، j'espère يا ربي عجبتكم. و زعما ويلا زعما غلطت في كاش حق واحد ولا انا les commentaires زعما كنت صريحه، هذه هي. زعما كنت gentille معاكم، les commentaires كنت مليحه، بصح زعما on sait jamais، مش عارف، ما تزعفوش ولا هكذايا. هذه غير كما انا قال لك انا ماذا بيا مشاركه. ça fait grand plaisir كي تقولي لي على حاجة باش هذيك انا الحاجة j'étais نموديفيها. objective زعما. هذه هي، كنت objective، كنت صريحه. انا ما نكذبش عليك، كي ذوقت الاطباق تاعهم انا كشغل نوطيتهم بكل مصداقية وبكل صراحة و j'étais objective. انا نوطيت les plats تاعهم كيما الاخ محمد عطيتو 6، نقول له هذيك النقطة زعما غير نقطة هكذايا، بالك في هذيك les plats اللي درتوهم لنا عطيت ال dessert، نوطيتك على حسب le dessert هذاك. نقول لك خويا باللي هذا غير مش هذه غير حصة زعما مسابقه، ان شاء الله يا ربي خطره جاية ندير ما خير. انا نشكركم كاع كيما راكم، نقول لكم يعطيكم الصحة وان شاء الله حاجة واحدة اخرى، ومازال façon نتلاقوا في les occasions واحد اخرين، في les événements واحد اخرين. وانا نقول للناس باللي زعما ما طلعتوش، الا جاتكم occasion تشاركوا في حصة عرضه وعليها الكلام ولا ما في حصص واحدة اخرى تاع مواهب واحد اخرين، نقول لكم زعما ما طلعتوش l'occasion. الربح هدايا نهديه للزوج تاعي، هو زعما وقف معايا وشجعني و même pendant ال tournage تاع الحصة كان واقف مورا les coulisses، كان واقف بزاف معايا. وتاني نشكر ma belle-mère، mes belles-sœurs تاني عاونوني، ونشكر كاع la famille تاعي وكاع اللي يبغوني وكاع اللي نعرفهم. انا نقول لكم يعطيكم الصحة ومعرفة خير اللي كنا مع بعض وخدمنا مع بعض، والحمد لله اللي طحت في équipe كيما هكا. تضحكوا وتخدموا ما شاء الله، تعلمنا من بعضنا بعض شي صوالح. نتمنى ان شاء الله اللي راه يشوف هاد la vidéo ولا في هاد الحصة يشارك في القناة ويرسل لهم message، غادي يريبوندو عليه من يقولوا لكم غادي نتصلوا بك غير قارع خاطش يتصلوا. لا، ça fait grand plaisir والله العظيم. يعطيكم الصحة، بقاو على خير ونتلاقاو إن شاء الله في فرصة. ساعة خير. ساعة خير إن شاء الله. والشكر لقناة الشروق وحصة عرضوا عليها الكلام. الخطرة الجاية إن شاء الله نديرو تاني ما خير. مبروك عليك، وانتم يعطيكم الصحة اللي تبعتونا. نتلاقاو العام الجاي إن شاء الله. غير مفاجآت. تبقى على خير. Bonne année. السلام عليكم.